ناقص 3 جنيه 75 قرش. انت بتقرطصنا ها؟ انت فاهمني ايه؟ انت عملت النهارده 28 جنيه و 16 قرش. الله، وعرفتوا ازاي؟ اطلع بالباقي. ايه؟ اطلع بالباقي. ده انتوا ولاد جنيه. احنا اللي ولاد جنيه. عامل 28 جنيه و 16 قرش. 28 جنيه و16 قرش في اليوم الاولاني، ده نجاح باهر للشخصيه، ده سوكسيه. البركه في النضاره.